اهلا بيكم في فيديو جديد على قناتكم قناة Language Complex. لو مش عامل اشتراك للقناة اعمل اشتراك وما تنساش تفعل زرار الجرس عشان يوصلك كل جديد. وده فيديو جديد وانا اسمع جويلي ويلا بينا نبدأ. النهاردة هنستكمل مع بعض سلسلة تعلم الألمانية للأطفال، وهنكون معانا في الدرس الثالث درس مسلي جدا وهو أسماء الحيوانات بالألماني. يلا بينا نبدأ. Der Löwe, der Löwe, الأسد. Das ist Zebra, das ist Zebra, الحمار الوحشي. Die Giraffe. دي جيغافة، الزرافة. ديا أفا، ديا أفا، القرد. ديا هند، ديا هند، الكلب. دي كاتس، دي كاتس، القط. داس إزيل، داس إزيل، الحمار. Das Knänchen, das Knänchen, الأرنب. شاف، الخروف، das Schaf, الخروف. دي كوا، دي كوا، البقرة. ديا إليفانت، ديا إليفانت، الفيل. داس بفاد، داس بفاد، الحصان. ديا تيجا، ديا تيجا، النمر. داس ناز هون، داس ناز هو، وحيد القرن. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو بتاعنا، واتمنى تكونوا استفدتوا وعرفتوا أهم أسماء الحيوانات بالألماني. ولو عايزين أفكار تانية وفيديوهات تانية ياريت تسيبولنا رأيكم في الكومنتات. شكرا ليكم.